ونحن في هذه الأيام نخوض في غمار بحار المغفرة الإلهية، بقول النبي صلى الله عليه وسلم: رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. وبعد أيام قليلة سوف نستقبل أيام مباركة، أيام عظيمة من أيام الله سبحانه وتعالى. سنستقبل العشر الأواخر من شهر رمضان المبارك، الذي في هذه الأيام تكون ليلة القدر، هذه الليلة العظيمة التي خلد الله ذكرها في كتابه الكريم في الآية التي قرأها فضيلة الشيخ أبو حسن. هذه الليلة العظيمة التي العبادة فيها تساوي عند الله عز وجل 1000 شهر، أي بالحساب 83 سنة و4 أشهر. لذلك يا أخوان، النبي عليه الصلاة والسلام كان يشجع المسلمين على اغتنام هذه الليلة المباركة وعلى تحريها في العشر الأواخر، رجاء أن يطولوا أجر هذه الليلة المباركة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن نوافق هذه الليلة، أن ندعو الله سبحانه وتعالى من قلوبنا بأن يرحمنا ويغفر لنا ويغير أحوالنا، إنه قادر على ذلك وهو ولي ذلك. أحييكم جميعا وأحيي إخواني الذين قاموا بهذا العمل الجبار. في هذه السنة المباركة قامت الجمعيات الإسلامية في هذه البلدة بإدخال الفرح والسرور على أبنائنا وبناتنا. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول في الحديث: إن الله عز وجل خلق دارا في الجنة اسمها دار الفرح لمن يفرح الصبيان. فأبشروا يا أخواننا المنظمين من رؤساء الجمعيات ومن العاملين ومن الشباب الذين عملوا وسهروا لإنجاح هذه المشاريع الطيبة المباركة في رمضان. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمدكم بعون من عنده حتى تستمروا بعطائكم، تستمروا بهذه الإنجازات الطيبة الرائعة لهذه البلدة. وأسأل الله سبحانه وتعالى في هذه الليلة المباركة أن يؤلف بين قلوبنا وأن يجعلنا متحابين في الله، لأن أفضل شيء يعيش فيه الإنسان في هذه الحياة هو محبة إخوانه ومحبة الناس، أن يكون محبوبا ومحبا لنفسه ولغيره. وهذه أيام مباركة يا إخوان، يجب علينا أن نتقارب وأن نتحابب ونتآلف ونكون فعلا يد واحدة في سبيل رفعة هذه البلدة المباركة الطيبة. هذه بلدنا التي نعتز بها بكل طوائفها بكل أهلها، نعتز بها اعتزاز عظيم لأنها بلد طيبة وبها أناس طيبين.